صاحب الجلالة الملك الحسين المعظم. ثقوا أنني دائما معكم بروحي وعقلي، وفي مصلحتكم أفكر، ولخدمتكم أتأهب، ولهنائكم أجد وأتعب. الله نسأله أن يحفظ الأردن العزيز من كل مكروه، وأن يمد شعبنا الأردني الواحد بالعزم والوعي والخير، وأن يوفقنا جميعا لما فيه مرضاته، مستلهمين قوله تعالى: إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت.